ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك سبحان الله سبحان الله عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا سبحان الله سبحان الله سبحان الله قاری صاحب سبحان الله کدری عمرہ ہوا ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ وأما سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وأما بنعمة ربك فحدث سبحان الله سبحان الله لا माशाअल्लाह माशाअल्लाह कितनी उम्र हो गई आपकी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह سبحان الله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك سبحان الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ألم نشرح لك صدرك سبحان الله ووضعنا عنك وزرك سبحان الله سبحان الله الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ورفعنا لك ذكرك سبحان الله سبحان